قضاء الله والقدر فسلم وارض يا ظهر قضاء الله والقدر فسلم وارض يا ظفر وكل الناس ماضية ويقفو الأول الأخر ولو ترك البلا أحدا فما للرسل قد غبروا وفي موت النبي لنا عزاء فيه مصطبر هي الدنيا تقلبنا فلا تبقي ولا تذر فهذا هده مرض وهذا هده الكبر وذا من غير ما سبب طرته وما درى الحفر فيا سعد امرئ فطن له فيما مضى عبر إلى اللقيا بيوم غد بجنات بها نهر نراك بها منعمة فلا هم ولا كدر وهذا ظننا أبدا بمن أفضاله غزر نعم والعين باكية وجمر القلب يستعر ولكن لا نقول سوى رضينا إننا صبر إذا حل القضاء فلا يرد وقوعه حذر فهذا حكم خالقنا فسلم وارض يا ظفر خالقنا فسلم وارض يا ظفر.